Azul, سلام, bonsoir. راني في اليوم 11 من l'hospitalisation, l'hôpital محمد نادر de Tizi Ouzou, pour une méningite. سببها الرايب، ماشي الرايب normal برك، الرايب qui n'est pas pasteurisé، وما شريتوش n'importe où، شريتو dans une foire de produits laitiers اللي داروه في la salle سعيد تازروت. واش نقول، الحالة نتاعي تحسنت الحمد لله. premier jour قريب فوت، يعني ما على حسب واش حكاو لي، أنا ما كنتش في عقلي كاع، j'étais inconscient lors de l'hospitalisation. donc واش نقول، ربي سلكني على كل حال. الأطباء واللي وقفوا معايا من la famille et cetera داروا اللازم، سلكت. بصح من اليوم هذيك راني نتحسن على كل حال. في يوم الحداش كيما اليوم نحس روحي مليح، يعني aucun problème، normalement يخلوني نخرج. بصح قالوا هما على حسب البروتوكول نتاع المرض هذا، la méningite صعيبة تدي للموت بعد الشر عليا وعليكم. Ça peut aller de 14 à 21 jours. Bon, c'est vrai, vérifié واش يقولوا sur internet، عمي جوجل، عمي جوجل يقول بلي y a des méningites elles se guérissent au bout de 3 jours sans même médicament. Mais pour certaines, pour les malades, malades chroniques ou la ça peut aller هكذاك jusqu'à 21 jours. في الأول ما تقبلش هذا، عييت عييت ما خرجت même pas ال service، ما خلاوني نخرج هكذا، يضربني ريح شوية برا. قالوا لي هذا هو، هذا هو القانون، لازم باش ما تمرضش روحك، وثاني ما تمرضش غيرك. تقبلت على كل حال. الحالة واش نقول لكم، la prise en charge ce qui est pour ce qui est des médicaments، يجيبوا لي les médicaments، donc يديروا لهم un traitement الصباح ولا العشية، مازال il se poursuit bien sûr. هذه هي. حاجة واحدة أخرى، الماء والآخر دبر راسك على كل حال. راني نجيب الماء، je m'alimente بالماء هذاك الصغير نجيبوه par نشرب فيه. والماكلة، الماكلة ça dépend. الماكلة ما حبيتش نوري لكم اليوم، اليوم شبعونا، شبعونا الروز، شبعونا الروز، الصباح الروز، العشية الروز، وما عندوش la sauce. mais معليش، بعثت باش يجيبو لي تاكوس. هاي نضرب التاكوس اليوم، هاي ان شاء الله الا جابونا، sais pas، مازال نستنى تلحق la livraison. المهم هذه هي 11 يوم ومازال تروح حتى 21 يوم. واش نقولكم، ما تشريوش les produits laitiers qui ne sont pas pasteurisés. ما يمدلك واحد حليب البقرة خير ما تاكلوش، parce que البقرة نتاعو n'est pas pasteurisée، parce que l'équipement de pasteurisation. سقسيت واحد الخطرة النهار حبسوا لي كيفاش يسموه الملبنات هنايا في la ville، قلت له غلقوا لكم؟ قالوا لي obligé نغلق. علاش؟ على خاطر قالوا لي لازم تشري matériel pasteurisation. وقلت له شحال يكلف؟ قالوا لي 400 مليون. بعد خلوهم هكذاك عامين، قريب عامين، ما يبيعوش اللبن في la ville غير واحد، ما على باليش علاش هو يبيعو. المهم هكذا faut acheter ال matériel pasteurisation. اللي ما عندوش matériel de pasteurisation pour ses vaches ما لازمش يبيع الاخر هذا الحليب والحليب والرايب وما إلى ذلك. c'est quoi la pasteurisation؟ نفهمكم هكذا rapidement برك. la pasteurisation، c'est le produit laitier، il doit être chauffé à un certain degré. Ça peut atteindre jusqu'à 69 degrés. Pratiquement, il طيب، mais dans du matériel qui donne هذه la pasteurisation. donc هذه هي، تعلمنا الصوالح هادو. ان شاء الله ربي يسلكنا ويسلك غيرنا اللي شراو الحليب qui n'est pas pasteurisé ولا الرايب qui n'est pas pasteurisé. جابوه، قلت لكم، dans une foire de produits laitiers اللي داروها وداروا عليها une grande publicité. اللي جاب الحليب هذا ولا الرايب هذا ما جاش من la région تاعنا، جا de région de l'ouest، من الشلف spécialement. donc هذه هي، حكيت لكم. كل ما يكون جديد نقول لكم، ودعوا لنا، دعوا للمرضى كاع، ربي يجيب لنا شفا كاع، ونسلم عليكم وعلى الجميع. سلام، ميرسي، الى اللقاء.